السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده بإذن الله هنتعلم مع بعض إزاي نصمم غلاف لكتاب إلكتروني ثلاثي الأبعاد بكل سهولة وبشكل احترافي زي الكتاب اللي حضراتكم شايفينه ده، بدون أي برامج للتصميم سواء كان فوتوشوب أو إليستريتور. وحتى لو ما عندكش فكرة عن التصميم فكل اللي أنت هتحتاجه موقعين. أول موقع هتحتاجه هو موقع كانفا، تقدر من خلاله إن أنت تصمم الكتاب أو المنتج اللي أنت عايزه. بعد كده تعمل له اكسبورت أو داونلود للبرنامج أو موقع السمارت موك اب، وتبتدي تصمم الكتاب بطريقة ثلاثية الأبعاد زي ما هنشوف مع حضراتكم دلوقتي. قبل ما نصمم غلاف الكتاب لازم نعرف مقاس الكتاب كام في كام. فهندخل على برنامج الموك ابس، سمارت موك ابس، هيفتح قدامنا بالشكل ده. هنفتح هنا الأول موك اب، بعد كده هنختار الكتاب، هنا البوكس، هنشوف الكتاب اللي احنا عايزين نعمل عليه التصميم أو الغلاف بالشكل ده كده هنختاره. في طبعا مجموعة من الموك ابس للكتب، في بتكون نسخة فري، وفي اللي هي بتكون نسخة البرو. طبعا أنا مش مشترك في نسخة البرو فهدور على اللي هي النسخة الفري، وليكن هنختار الكتاب اللي بالشكل ده. هنلاحظ هنا في حاجة اسمها سباين، السباين اللي هي المنطقة دي، وهنلاحظ ان في حاجة اسمها كفر بوك. جميل جدا. احنا عايزين ايه من السمارت موك اب دلوقتي؟ عايزين نحدد السايز بتاع الكفر بوك والسايز بتاع السباين. دلوقتي عرفنا السايز بتاع الكفر بوك 1500 في 2140. هنروح دلوقتي على برنامج كانفا وهندخل المقاسات اللي هي 1500 في 2140 زي ما حضراتكم شايفين. هنعمل create a new design. هتفتح معانا الصفحة بالشكل ده. عندنا هنا على الشمال templates والelements والupload. هنيجي على التمبلتس وهنكتب وليكن social media. ممتاز. هيظهر لي مجموعة كبيرة من التمبلتس. هنا لو جينا وقفنا بالفار على الصفحة من بره هنلاحظ ان هو بيعمل معاينة للصفحة وبيوريني شكل التصميم من بره اللي انا هنفذه. وعدد الصفحات عندي 12 صفحة، بيعد من الصفحة الأولى للصفحة 12. فوليكن هنفترض إن إحنا هنعمل موضوع عن السوشيال ميديا، فهنختار التمبلتس دي. هنضيف طبعا كل البيج معانا، فهنتك على Apply All 12 page. جميل جدا. نقدر برضو نغير الستايل بتاع التصميم اللي احنا عايزينه. هنيجي هنا على ستايل ونختار اللون اللي احنا عايزينه على الستايل. لو احنا عايزينه على الصفحة دي بس تمام، لو احنا عايزينه على كل الصفحات هنتك هنا على Apply to all page. ممتاز، هيتطبق على كل الصفحات. ممكن نختار اي ستايل احنا عايزينه وليكن الستايل ده، ونعمل Apply to all page بكل سهولة. ممتاز. هنرجع دلوقتي للتصميم بتاعنا بنفس الشكل اللي احنا هنشتغل بيه. فهنروح دلوقتي على التمبلتس ونختار التمبلتس اللي احنا عايزين نشتغل عليها وليكن دي. هنعمل ايه دلوقتي؟ هنظبط الكتاب. نقدر هنا نغير الصورة، نروح على الاليمنتس، ولو احنا بنتكلم وليكن عن موضوع السوشيال ميديا فهنختار هنا السوشيال ميديا، وليكن هنحط الصورة دي. نتك دبل كليك عشان نعمل كروب للصورة ونحدد في اللوكيشن اللي احنا عايزينه. جميل جدا. ممكن برضو نغير الكلمة دي ونكتب سوشيال ميديا. ممتاز. نقدر برضو نغير الفونتس، الفونت وليكن ده، ونقدر نغير الكالر. ممتاز. نقدر برضو نكتب created by أو written by الاسم اللي انت عايزه. المهم انت هتظبط الكتاب بمعرفتك. وطبعا اللي انا بنصحك بيه ان انت ما تبتديش في ترقيم الصفحات غير بعد ما تخلص الموضوع كله. ولو عايز هنا تضيف اندكس فبتتك على التمبلتس و table of content
وتختار اي تمبلتس انت عايزها. ممكن تضيف هنا نيو بيج وتختار اي تمبلتس انت عايزها للموضوع، تقدر تتحكم فيها برضو، تكتب اللي انت عايزه ومحتوى الموضوع والفهرس بتاعك موجود زي ما حضرتك شايف. فكل اللي انت هتعمله ان انت ممكن تغير اللون بتاعها للون اللي انت عايزه. ممكن تيجي على الباك جراوند دي وتاخد الهكس كود بتاعها على الباك جراوند، وبعدين تضيفه في الباك جراوند ده بيست. وتقدر برضو تغير الشكل ده للشكل اللي انت عايزه، وتدخل تختار الفريم ده نصغر طبعا الموبايل بالشكل ده وندخل فيه الصورة اللي احنا عايزينها، وليكن هنختار الصورة دي. جميل جدا. ونقدر نغير اي حاجة في الصفحة احنا عايزينها، من صور، من تكست. تقدر مثلا تعدل الفونتس بالشكل ده. تقدر تضيف هنا عدد الصفحات. هتدخل على الاليمنتس، من السكوير هتجيب هنا الشيبس، وليكن هتختار الشيب ده وتكتب وليكن هنا page 1. ممكن تاخد من النص ده كوبي، كنترول سي كنترول في. تقدر تكتب هنا page 1 وتظبط النص وتعمل جروب للتكست ده وتاخده معاك كنترول سي كنترول في في كل صفحة ده كده، وتتك دبل كليك وتغير رقم الصفحة وهكذا، وتعمل الكلام ده كله في كل الصفحات. جميل جدا. هنعمل اكسبورت للصفحة دي وهنوديها للسمارت موك اب عشان نظبط غلاف الكتاب بتاعنا او البوك كفر. هنتك على شير، بعدين مور، بعدين هنا نختار ايه السمارت موك اب، بعد كده بيج 1. اتاكدنا ان هي بيج 1 بس الصفحه اللي انا عايزها، بعدين سيف. طبعا لو انت مسجل لاول مره هيبقى في اذن دخول للسمارت موك اب. انا عشان مسجل فما عنديش اذن دخول. هتك على فيو ان سمارت موك اب. ممتاز. هتفتح هنا السمارت موك اب، هتعمل ريلود للصفحه عشان الصوره تنزل عند حضرتك. هتفتح معانا الصفحه بالشكل ده. هنغير دلوقتي الكفر بوك، هنعمل ابلود فروم، هنختار كانفا وهنختار الصورة اللي احنا عملنا لها اكسبورت من كانفا بالشكل ده كده. فلو قللت الزوم، عملت زوم ان وزوم اوت، هتشوفوا البريفيو في المنطقة دي. جميل جدا. دلوقتي هنعمل كتاب في السنتر، سنتر وميدل. جميل جدا. اتأكد ان هو وضعه مظبوط. نقدر نعمل هنا كروب اند كونتينيو. ممتاز. اتبقى عندي حاجة اسمها السباين. ايه هي السباين؟ اللي هي المنطقة دي. فانا دلوقتي عايز اشوف السباين السايز بتاعها كام. السايز بتاعها 2140 في 200. فهروح على برنامج كانفا او موقع كانفا، هدوس على الكاستم سايز، هدخل الابعاد او المقاس السباين 2140 في 200. 2140 في 200. ممتاز. بالبكسلز طبعا. هنعمل create a new design. بعد كده هنفتح الصفحة بالشكل ده، اللينث والويدث. ممتاز. ايه اللي انا عايز اعمله؟ هضيف دلوقتي نص من الكيبورد شورت كات تكست. هنتكلم دلوقتي عن السوشيال ميديا، يبقى هنكتب سوشيال ميديا. ممتاز. نبتدي نعمل ريسايز للتكست ونغير الفونت.
وليكن الفونت ده، ونصغر شوية النص، ونقدر برضو نغير الكالر، تكست كالر نخليه مثلا باللون الأحمر. والخلفية نقدر ندخل على برنامج كانفا من هنا على الكتاب اللي احنا شغالين عليه، ندوس على الباك جراوند ونختار باك جراوند كلر، ونعمل كنترول سي للهكس كود، نعمل نسخ لصق في السباين اللي احنا شغالين فيه، ندوس على الباك جراوند، بعدين باك جراوند كلر، ونعمل لصق. ممتاز، كده اخترنا نفس اللون عشان يبقى ماتش مع الكفر بوك بتاع الكتاب. ممتاز. لو احنا برضو عايزين نزود اي ايكونز من هنا، هندخل على الاليمنتس وهنكتب هنا السوشيال ميديا، هنختار وليكن الشكل ده كده، حاجة خاصة بالسوشيال ميديا نحطها هنا، ونختار وليكن برضو حاجة تانية خاصة بالسوشيال ميديا، وليكن الشكل ده كده. ممتاز. ده فيديو، ممكن اختار صورة. جميل. او ممكن ادخل هنا على الايمج او الفوتو واختار الصورة اللي انا عايزها في كلمة البحث هنا سوشيال ميديا، هيجيب لي جميع الصور من الانترنت، اقدر اختار الصورة اللي انا عايزها بكل سهولة. جميل. اقدر برضو اقلل الاوباستي من هنا بحيث انها تبقى بالشكل ده كده، اتك دبل كليك عشان اعمل لها كروب. جميل، بقت بالشكل اللي حضراتكم شايفينه بدون اي برنامج وبشكل احترافي. جميل جدا. دلوقتي هنعمل شير للسباين تبع غلاف الكتاب، فهنروح على الشير وهنعمل اكسبورت للملف للسمارت موك اب، هندوس على سمارت موك اب ونعمل له سيف. وهنستنى شويه يحمل. preparing your design view in smart mockup. جميل جدا. هفتح هنا السباين واتاكد ان انا عملت ريلود للبيج عشان الصوره تنزل بكل سهوله. ممتاز. هعمل ابلود للكفر بيج بسرعه. بعد كده هعمل ابلود للسباين من كانفا، الصورة اللي انا اخترتها وليكن دي، دبل كليك زي ما حضراتكم شايفين جت بالشكل ده. جميل جدا. هنخليها طبعا في الميدل والسنتر، بعد كده كروب اند كونتينيو زي ما حضراتكم شايفين الكتاب بقى بالشكل ده كده. نقدر ندخل على الكاستم ونشيل الشادو، في هنا ظل للكتاب فممكن نشيل الشادو اللي هنا. جميل. انا هخليه، اعرف اغير الباك جراوند لان هنا دي نسخة البرو المدفوعة، والبراندنج برضه نسخة البرو المدفوعة. كل اللي احنا نقدر نعمله نقدر نغير الثيكنس ده، نخلي مثلا وليكن لونه ازرق. جميل جدا. بعد كده هنعمل داونلود للبوك. هنا عندي ميديوم وهاي وسوبر هاي. بالنسبة للميديوم دي النسخة اللي هي الفري، والهاي والسوبر هاي المقاس يبقى أكبر طبعا للكتاب لو احنا مشتركين في نسخة البرو المدفوع، بس أنا طبعا مش مشترك فهتك على الميديوم وأعمل له داونلود. نستنى شوية على ما يحمل ونفتح الكتاب بالشكل ده كده.
هنلاقي الكتاب قدامنا بالشكل الاحترافي اللي احنا عايزينه. نقدر برضو نحذف اي صفحة من هنا من الكيبورد ديليت. جميل. نقدر نزود صفحة من هنا، ونقدر نعمل دوبليكيت بيج من هنا، الثلاث نقط دول نختار دوبليكيت بيج، ونقدر برضو نعمل للصفحة لوك وانلوك من هنا كده. ممتاز. نقدر برضو نبدل ما بين الصفحات بالشكل ده. جميل جدا. هنيجي على الصفحة الأولى وهنجيب التصميم بتاعنا. هنجيبه ازاي؟ من الأبلود، هندوس على أبلود فايل، بعد كده هنحمل السمارت موك اب اللي احنا صممناه هناك. هيبتدي يحمل بالشكل ده. نقدر هنا نشيل الخلفية. لو احنا مشتركين في نسخة البرو المدفوعة هنتك على Edit Image، بعدين Background Remover. لو احنا مش مشتركين في نسخة البرو المدفوعة نقدر برضو نشيل الخلفية بكل سهولة. هنفتح جوجل ونكتب Remove Background، Remove BG. Remove Background ده متخصص لو احنا عايزين نشيل أي خلفية من أي صورة وبشكل مجاني. هنتك على Upload Image ونختار الصورة اللي احنا عايزينها، نشيل منها الخلفية، وليكن كده احنا شلنا الخلفية بتاعت الكتاب. هنعمل داونلود زي ما حضراتكم شايفين. هنروح على برنامج كانفا أو موقع كانفا، هنشيل الصورة دي ومن أبلود فايل نختار الصورة اللي احنا حملناها من ريموف باك جراوند. نقدر برضو نغير لون الخلفية بالشكل ده ونعمل ريسايز للكتاب وخليه كمان سنتر وميدل. جميل جدا. وبكده نكون عملنا كتاب إلكتروني بشكل احترافي بدون أي برامج من برامج التصميم زي الفوتوشوب أو الإليستريتور. كل اللي احنا عايزين نعمله إن احنا نشتغل على كانفا، نصمم الكتاب ونعمل له اكسبورت للسمارت موك اب، ونختار السمارت موك اب اللي احنا عايزينه. السمارت موك اب مش بس بوك، لا احنا عندنا سمارت موك اب لللابتوب وللكابس وللموبايل وللايباد. وبكده نكون وصلنا مع بعض لاخر الفيديو. اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب. وفي الختام، سلام.